السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة عالية بيوتي. اليوم غادا نخدمو لي سوفير مع المبتدئات. نبدو بلي سوفير ومن بعد حتى نوصلو لي غون ابرون لي تريكو. اذا الادوات المستعمله عندنا ازور الخيط، الابره كروشيه نيميرو 9 والمقص. وقبل ما نبدو اخواتي المبتدئات ما تنسوش تابعوني على الفيسبوك والانستغرام وتضغطوا على زر الاشتراك والاعجاب. شكرا. اذا الان نبدو. حنا نقولوا مع المبتدئات اولا نكونوا العقده، والعقده شوفوا كي نبدوها هاك، ندخلوا الخيط من التحت ونخرجوه بالبرا ولا الكروشيه. صاي نعاودها معاكم مع المبتدئات. نقبضوا الخيط من الاخر، ندوروا على صبعنا، نزيدوا ندوروه في النصف، نقبضوا الكروشيه هكا ونخرجوا العين الاولى. هذه العين باش نبدو نزيرو، نبدو نطلعوا 5 ماي، 5 تاع العوينات، وحده زوج 3 4 5، ونغلقوا بون ماي سيري. شوفي خدمنا 5 ماي، في الاخر نولوا العين الاولى اللي بدينا بها ونغلقوا بون ماي سيري هاك. فوايي نقبضوا الخيط هذاك اللي بقى لنا نديروه تحت هذيك العين اللي بلعناها باش ما يباناش من بعد، ندخلوه هنا ونخرجوا اون اوتر ماي سيري، نطلعوا 3 ماي. هادو 3 ماي كي نسموهم مع المبتدئات نسموهم بريد. سي بروميير، هادي لو بروميير بريد. on va faire 3 2 3 3 نديرو 4. ما تنسوش رانا قابضين الخيط من تحت باش ندرقوه. 4 5 5 عفوا هيا 5. نشوفوا معنا هذه تاع السوفير شحال راه فيها. حنا شحال عندنا؟ 1 2 3 4 5 6 7 8. نديرو 8. رانا درنا 5 6 تابعوا 7. كي سمينا هادو سميناهم سي دي بريد 8. ونعاودو نرجعوا لا بروميير بريد تاعنا هي اللي بدينا بها. هذه ندخلوها في هاد برومي ماي تاعها. فوالا on a fermé avec une maille serrée. chaque bride on va faire 2 brides à la fois. 1 2 3 في la même bride. في العمود لي بريد اون عرب هما العمود. في نفس العمود اللي درنا 8 نزيدو في نفس العمود نديرو 2 تاع بريد، 2 تاع الاعمده، تولي عندنا شحال 16. اذا نخدمو الاولى درنا لها 2 اعمده c'est-à-dire 2 brides. la deuxième bride on va faire 2. voilà هادو راهم 4. هادو هي في 2 تاع الاعمده. زوج عندنا 3 هما 6. 1 2 3 4. نعاودو قلنا درنا 8 تاع الاعمده. on a fait 8 brides. dans chaque bride on va travailler double bride, c'est-à-dire on va avoir 16 brides. حسبوا باش ما نغلطوش.
ستة، la dernière bride، ثمانية، 8 أعمدة، ونبلعو on ferme avec une maille serrée. فوالا. ها دوك خدمنا هادي، شوف خدمنا درنا الاعين هنا لي ماي سيغي. on a travaillé le deuxième tour، الدورة الثانية هما لي بريد، هادو هما الأعمدة. خدمنا 16 عمود، في كل عمود 8 أعمدة وفوقها 16. دروك نديرو بين العمودين والعمودين هذاك الفراغ 3 ماي سيغي. هكا شوفوا معايا، تبعوني ونتفاهموا. زوج، ثلاثة، ثلاثة، عفوا معليش نتأكدوا باش ما تخرجناش الخدمة خطأ. عاودوا ندخلوا هنا باش نخرجوا على حساب نيشان. 2 3 نفس الشيء يكرر. On répète toujours la même chose, on travaille 3 mailles serrées حتى نكملوا الدورة. كملناها on ferme avec une maille serrée. alors دروك شنو غادي نخدمو الدور تور لو كاتريام تور. لو كاتريام تور شاف فيه في كل هذيك 3 ماي سيري خدمنا 3 بريد avec 3 mailles serrées et 3 brides dans le même cercle du 3 brides. نترجم لكم في هذوك 3 عينين خدمنا 3 تاع لي بريد هما الاعمده و3 تاع العينين وزدنا 3 بريد في هذاك لو بتي سيركل نتاع 3. on va travailler pour que vous compreniez plus. alors on va rentrer là. زوج، 3. ها هو premier bride، le deuxième العمود الثاني، العمود الثالث. نديرو 3 ماي 1 2 3. هنا نديرو العمود الاول في نفس هذوك تاع 3 عينات. 2 دوك نعاود باش تفهموا مليح. 3 خدمنا الاولى هذه. ها هي شوف حنا نخدموا في هذا الدورة الرابعة. 1 2 3 نخلو 3 عينين نعاودو نخدموا 1 2 3 نعاودو ننتقلوا للثانية. ها هو لا دروك العملية تصبح مكررة. on va répéter toujours le même travail. 1 2 deuxième bride le troisième bride. on explique نغا بالعربية لي بريد هما الأعمدة. 3 نعاودو نفس الشيء 3 تاع أعمدة c'est-à-dire les brides. donc le travail c'est toujours le même. on va répéter jusqu'à qu'on termine le 4e tour حتى نكملو الدورة الرابعة إن شاء الله.
زوج ثلاثة. هنا حنا نعاودو نفس الشيء، نعاودوه، تتبعوا تفهموا. هما لا هاي تبان دوك الخدمه. باقيناش بزاف ونكملو. ثلاثة، واحد زوج ثلاثة. دروك ثلاثة تاع الأعمدة. أعمدة on a dit c'est des brides. هنا باقي لنا ما قبل الأخيرة، نخدمو 3 أعمدة. Après on travaille 3 mailles, on ajoute 3 brides. سمحوا لي المبتدئات، بالك راني نتكلم لكم بالفرنسيه لخاطر كتريتها اللي يخدم الكروشي يستعملها بالفرنسيه، ولا ما فهمتوش ولا ماشي مشكل، نجم نعاود نترجمها لكم كاع بالعربيه ان شاء الله في الحصه القادمه باذن الله. رانا لو ديرني تور ولا ديرنيير بريد هنا، باردون عفوا، dernière, voilà. Deux, et le dernier bride on va fermer avec une maille serrée. Voilà, maille serrée في البريمي بريد. كملنا الدورة الرابعة. ها دي الرابعة خدمة بدات تبان. باقي لنا الدور الاخير هو الدور الخامس. الدور الاخير مبتدئات معايا تابعوني، باقي لنا الدور الاخير شهوله نديرو فيه 5 تاع لي بريد. ها وحده زوج ثلاثة 4 5 باش تفهموا. ها وحده زوج ثلاثة 4 5 تاع لي بريد. هنا عندنا جوست اون ماي سيري، عين وحده نديروها ونعاودو نديرو 5 باش نكملو الدور الخامس. بسم الله. دروك باش نوصلوا لهادي خصنا ندخلوا بلي ماي سيغي في لي بريد. هذه طريقه اللي تساعدنا واسهل طريقه باش ندخلوا ما يبانش الخدمه تاعنا فيها اخطاء. اذا نبدو 1 2 3. لي بريد سا ديفير. لي بريد كاين انواع تاع لي بريد. كاين البريد هذا السامبل اللي فيه 3، اللي فيه 2، اللي فيه 4. هذا البريد المتوسط، هذا العمود المتوسط. كاين العمود القصير المتوسط والطويل. حنا رانا نستعملوا الاعمده المتوسطه، فهمتوني؟ ومن بعد نوريكم بالديتاي الاعمده كي دايره. 4 5. عين الماي سيغي 5.
5. نفس الشيء بدات الخدمه تبان. شوفوا معايا المبتدئات. حنا نكملوا ميم شوز تاع قبيله 5 اعمده 5 بريد une maille en l'air après 5 brides. نفس العملية تتكرر. هذا مكان، هذا الدور الأخير. 3 4 5. نفس الشيء نعاودوها المرة الثالثة باش تفهموا ومن بعد نكملوها. 3 4 une maille en l'air عفوا درنا 4 نديرو 5 أعمدة مش 4 5 و une maille en l'air نعاودو 5. رانا في الحلقة الأخيرة تاع لي ماي 3 اون لير. هادوك نديرو فيهم 5 تاع لي ماي، عفوا نديرو فيهم 5 تاع لي بريد. 4 5 une maille en l'air و 5 بريد. نكملو مع هادي. 3 4 5 هنا كملناها. دروك نديرو الماي سيري. دروك هنا شوفوا معايا المبتدئات من فضلكم ركزوا معايا كي كملناها. دروك غادي ندخلو هنا اون فوا نديرو اون ماي كوم سا اون فا كوبي لو فيل، نقصوه
صاي نجبدوا الخيط. وهذا الخيط ما نخلوهش كيما نهار باش ما يبانهاش. غادا نديرو التنظيف كلي ديره بابره التنظيف. حنا معليش نستعملوا الكروشي تاعنا وندخلوه في لي مايل اللي راه كاين تما باش ما يبانش وما يتسرسمناش. لخاطر كون نقصوه بالمقص ونخلوه غادا كاع العمل اللي درناه يتحل. باش يقعد خدمه نقيه نديروه كلي ديره بابره التنظيف. حنا نديروه بالكروشي هكا. دروك كي ضمننا بلي رانا مدخلينه بزاف هذا اللي باقي هذا نقلعوه. كملنا. ها هي لا هذه محدة وهذه مازال كي تحدد تولي كيف كيف. هادو هما لي سوفير. وشكرا على المتابعة.